ودواعي هذا الفضل في مثل ذا المحفل تدعوكم لأن تأخذوا نصيبكم من فضل ربكم بصدق الوجهة إليه حتى تخرجوا من الانحصار في هذه المحسوسات، فإنها جسمانيات جسدانيات، والأجسام والأجساد بأصنافها شانها حقير إذا نسبت إلى الروح. قل الروح من أمر ربي، ولذا حكم للروح بالبقاء والدوام والخلود، وحكم على عامة هذه الأجساد إلا ما استثني منها أن تعود إلى التراب، وأن تصير فيه، وأن يسلط عليها الديدان والحيتان والهوام، وأن تأكلها حتى تفنى تلك الأجساد، وتبقى الحيتان يأكل بعضها بعضا. فخذ العبرة، هذا الجسد أكل والذي أكله مات، والذي أكله أيضا من الحيتان مات، فلا يزال يأكل بعضها بعضا حتى تبقى دودتان، فتغلب إحداهما الأخرى ثم ينقطع الغذاء، ما عاد بقي عندها في القبر شيء. الغذاء الأول وهو ذا الجسد الذي ربما كان صاحبه يتكبر، ولو فكر في ذا الحال ما تكبر. هذا الجسد نفسه هو الغذاء الأول، كمل هذا الغذاء فرجعت بعضها لبعض غذاء، ثم انتهى كل شيء، فبقي الواحدة منها تموت من الجوع. لنعلم أن الموت يشمل الكل، وأن الحي الذي لا يموت رب العالمين، والذي اغتنم نصيبه من هذا الخير الموهوب للأمة ربما سرت السرايا من فضل الله عليه حتى إلى جسده، فيبقى جسده وسط التراب وبين التراب وتحت الثرى محترما، لا يأكله دود ولا حوت ولا شيء من هذه الحيوانات المسلطة على جميع الأجساد إلا أجساد مخصوصة. ما هذه الأجساد المخصوصة وضع عليها شيء من الماديات والجسمانيات؟ لا، لكن اتصلت أرواح أصحابها اتصالا خاصا قوي بالحي الباقي، فحكم ببقاء الجسد نفسه، فصار الجسد الفاني الذي هو من تراب ومآله إلى التراب، وهو عند عامة كثير حتى من المسلمين من المؤمنين، كثير من الصالحين يتحول إلى هذا التراب وتأكله الحيتان والديدان، إلا هذا الجسد المخصوص فلا يسلط عليه شيء من ذلك الدود. وهكذا انتشر الإكرام، لأن صاحب هذا الجسد اغتنم الأمر فصدق مع الحق في التوجه، فخرج عن هذه الجسدانيات كلها. كيف خرج عنها؟ خرج عن الانحصار فيها، عن الانقطاع بها، فصارت له ملامح في وجهاته وفي تأملاته وفي مداركه إلى ما وراءها من الروح، فصار كله روحا حتى كأن الجسد روح وهو جسد، فأعطي من خصائص الروح. والروح لا يمكن أن يمسها دود، ما يمكن أن تتحول إلى تراب، فتنتقل الخصوصية للجسد الذي عايش هذه الروح التي صفت والتي أكرمت والتي خصصت بالخصائص الكبيرة. واللي سمعتم قول الشاعر الصالح البيانوني عليه رحمة الله: جسد تمكن حب أحمد فيه، تالله إن الأرض لا تبليه. تالله إن الأرض لا تبليه، ما هو كل محب، قال تمكن. أم كيف يأكله التراب وحبه في قلبه ومديحه في فيه. وكان هذا الشاعر ممن قبر بالمدينة المنورة، كلما مرت فترة فحفروا قبره وجدوه كما وضع. جسد تمكن حب أحمد فيه، تالله إن الأرض لا تبليه. وهكذا
شؤون هذه الأجساد التي جاءتنا الأخبار عن 5 أصناف: الأنبياء والشهداء والعلماء العاملون بعلمهم وحفظة القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه، والمؤذن محتسبا لله 7 سنوات يؤذن للصلوات ال5 محتسبا للرحمن جل جلاله بلا مقابل. فهؤلاء 5 أصناف لا تأكل الأرض لهم أجساد. وهكذا شؤون من شؤون أهل المحبة الخالصة والدرجات المخصوصة لا تأكل التراب لا يأكل التراب أجسادهم تكريما من الله لهذه الأجساد، لأنهم استقبلوا هذا الكرم بحقه. ولكن كما قال الإمام العارف بالله سيدي أحمد بن علوان عليه رحمة الله: ومن عاش في هذه الحياة شغله تغذية جسده عن روحه فأراد أجرا فليطلب أجره من الحيتان والديدان، فقد عاش مشتغلا في سبيلها يقوي وينمي لها الجسد لتحصل غذاء وأكلا كثيرا. قال: فهذا خدام للحيتان والديدان بتقويته لجسده بغير اشتغال بتغذية الروح، انقطع عن تغذية الروح، فكر في الجسد. وهذا الذي يدعى إليه اليوم كثير من المسلمين. قال: أجسادكم أجسادكم أجسادكم، قبل كل شيء أجسادكم، بعد كل شيء أجسادكم، أجسادكم أجسادكم، في مظهرها، في صورتها، في قوتها، في منظرها، في أدويتها، في أجسادكم أجسادكم. وانصرفوا إلى الأجساد تماما عن الأرواح، فما كأن فيهم أرواح، ففاتتهم خصائص الأرواح، فصاروا نقائص الجسد من الموت معناه نالت أرواحهم، فصارت الروح المنزهة عن الموت تتغشى بمعنى من معاني نقائص الجسد وهو الموت، فيقال فيهم فأجسادهم قبل القبور. مساكين أرواحهم انقبرت في الجسد، وقبل ما تنقبر أجسادهم في التراب انقبرت أرواحهم، لأنها أرواح ظلمت وأرواح جحدت خصائصها ومزاياها، وتعلق أربابها بالأجساد وبالمظاهر وبالصور. نعم، عالم الأرواح خير من الجسم وأعلى ولا يخفى على كل ذي علم، فما لك قد أفنيت عمرك، العمر الغالي الفرصة الوحيدة لك، فما لك قد أفنيت عمرك جاهدا بخدمة هذا الجسم والهيكل الرسمي. ظلمت وما إلا لنفسك يا فتى، ظلمت وظلم النفس من أقبح الظلم. تيقظ هداك الله من نوم غفلة ولهو، ولا تعمل على الشك والوهم، ولا تعمل على الشك والوهم. عش بالرجاء والأمل يا صاح، وحسن الظن بالمعبود، وزج وقتك بالأفراح، ولا تأسف على مفقود، وارجع إلى عالم الأرواح فإنه الأصل والمقصود، ولا تعول على الجثمان فإنما هو إلى الترب. وهنا خصائص دعوات الأنبياء، وبها تحيا الأرواح والأجساد معا. والجسد في الدنيا يعيش في طاعة وعليه مسحة من خصائص الروح فكأنه روح، فإن قوي هذا الأثر فيه وتمكن منه انصبت الخصوصية عليه حتى لا تأكله الحيتان ولا الديدان ولا التراب، ويبقى محفوظا تحت العناية الخالق إلى أن يعيد الله جميع الأجساد التي تحولت إلى تراب في وقت ما بين النفختين، النفخة الأولى التي بها يصعق من في السماوات ومن في الأرض، والنفخة الثانية التي بها ما بين النفختين تعود جميع الأجساد.
وما من جسد عاش في الدنيا إلا وصانعه ومكونه يعيده كما بدأه أول مرة. قل يحييها الذي أنشأها كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. وهكذا في هذا الشأن العظيم حتى تنفخ النفخة الثانية فتقوم جميع الأجساد إذ تطير الأرواح إلى أجسادها ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق. وأمام هذا الموقف والحكم تصغر محاكم العالم. إيش من حكم في الدول الكبرى والدول الصغرى؟ يصغر يحقر يتلاشى يذوب كأن لا شيء، كأنه لا شيء. فشهوده هذا في القلوب والعقول غي. تعرف الغي؟ غي يبتلى به من لم يتصفى باطنه، من لم يتطهر قلبه. أما من طهر قلبه فقبل أن يكرم الله سحرة فرعون بالإيمان كانت عندهم نظارة أهل الغي، يقولون يا فرعون أين لنا الأجر إن كنا نحن الغالبين، أنت صاحب الملك وعندك القدرة ومعك ما تعطينا شيء. نعم وإنكم إذا لمن المقربين. لما سجدوا وآمنوا تغيرت النظارة. ينظروا إلى فرعون إنما تقضي هذه الحياة الدنيا لن نوثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقضي ما أنت قاض. الحكم هذا حقك والنفوذ حقير صغير قصير ما يساوي شيء ما يغرنا. فاقضي ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. أنت لك حكم يتجاوز الحياة القصيرة؟ أنت بكبريائك لك حكم يتجاوز هذه الحياة القصيرة؟ ما في. خلاص أنت قصير وحكمك قصير، ولكن عشقنا من إليه المصير. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر. فما الذي حصل؟ هددوا لأصلبنكم في جذوع والقطعني ولا صلبوا ولا قطعت أيديهم ولا الجود أبدا. فأوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخافوا دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون وجنوده. سارت القوة والنفوذ والحكم القصير الحقير وراء مرعيين بحكم العلي الكبير. فتضاءل هذا أمام هذا. أتبعهم فرعون بجنود فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل إنا قد أنجيناكم من عدوكم ووعدناكم نحن الحاكمون نحن الذين بيدنا الأمر. لا تلك الصورة التي أبرزناها لاختباركم، فلما صدقتم معنا كانت هذه النتيجة. جميع ما هو على ظهر الأرض من حكم اليوم كل من قابله بنظارة لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقضي ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا سيسلم منه مهما كان تهديده وسيمضي تحت إمامة النبوة والرسالة وسيسخر له البحر ولا يخاف دركا ولا يخشى. لكن الناس أصابتهم فتن هذه المحاكم على الأرض لأنهم عظموها، لأنهم اغتروا بها، لأنهم ظنوها أنها الفعالة، والفعال واحد. إن ربك هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد جل جلاله وتعالى في علاه. فبالثقة به باعتمادي عليه تعرف حقائق ما يحصل للمتوكلين عليه والمستندين إليه جل جلاله. قال سيدنا الخليل حسبي الله ونعم الوكيل. فلما عرض له سيدنا جبريل قال أما إليك فلا،
لأنه كان في حالة من القرب وكان أقرب من سيدنا جبريل إلى الرحمن. قال هذا الأقربين برجل عندك جبريل. جبريل شوية صبر، مقامك دون هذا، أنا حصلت الأعظم الأجل، أما إليك فلا فسأله. قال أنا في ذا الحال خلاص اغتنيت حتى عن أدخل ما عاد ولا كلمة. علمه بحالي يغني عن سؤالي. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما. أهل الحكم الصوري القصير أرادوا به كيدا، لكن صاحب الحكم الكبير قال فجعلناهم الأسفلين فجعلناهم الأخسرين. فما مشى إلا حكمهم، ما مشى حكمهم، وحكمهم الصوري والذي هو بفعله سبحانه وتعالى يجري على أيديهم اختبار يختبر به من شاء، والأمر كله له وإليه جل جلاله وتعالى في علاه. إلا أن يشاء ربي شيئا، قال سيدنا الخليل بجمعكم لا تسلطون علي ولا يمكن أن يمسني عبد إلا أن يشاء ربي شيئا. وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا، فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. اللهم اجعلنا منهم. آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، والظلم الذي يلبس به الإيمان اعتماد على غير الله، اعتقاد استقلالية في الفعل لغير الله، ظن تقديم أو تأخير لغير الله، هذا ظلم يلبس به الإيمان. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، لا شرك جلي ولا شرك خفي في اعتقاد أن غير الله هو الفعال أبدا جل جلاله وتعالى في علاه. فالله يكرمنا وإياكم بكؤوس هذا الإيمان نشربها كما شربها من قبلنا من الصحابة والتابعين والعباد الصالحون على ممر القرون عليهم رضوان الله. يا من سقيت تلك القلوب الطاهرات الزاهرات التي اصطفيتها، هذه قلوب إن لم تسقها ما سقاها غيرك، وإن لم تكرمها ما أكرمها أحد سواك. وإنا بالذي فتحت به باب كرمك حتى سقيت القلوب من هذا المعين الإيماني ما سقيت، نتوجه وإليك ونتوسل به أن ترحمنا فتسقي قلوبنا هذه كلها يا الله، وقلوب من يسمعنا وقلوب أهل بيوتنا أجمعين يا الله.